الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. قتل اللبوة في المنام علامة على التخلص من ظلم شديد كان وقع على صاحب الرؤيا، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه قتل اللبوة في عمله في المنام علامة على انتهاء مشاكل وأذية بسبب امرأة في هذا العمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها قتلت اللبوة علامة على انتهاء مشاكل كانت بسبب امرأة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن اللبوة تهجم عليه علامة أنه سوف يتعرض أذية شديدة من قبل امرأة مؤذية في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما موت اللبوة في الشارع أو الطريق في المنام علامة على انتهاء العراقيل والأزمات في هذا المكان، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أنه يربي اللبوة في بيته علامة، والله أعلى وأعلم، أن له زوجة قوية الشخصية ولا يستطيع أن يسيطر عليها بكل سهولة في الحياة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أنه حبس اللبوة في بيته في قفص في بيته علامة أنه يستطيع أن يسيطر على زوجته وأنه له نفوذ عليها، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أن اللبوة عضته أو أذته بمخالبها في عمله علامة أن هذا العمل متسلط عليه امرأة تسبب له إزعاج ومشاكل كثيرة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يربي لبوة علامة أنه سوف يتزوج من امرأة متسلطة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أن لبوة تربيها علامة أنها يحدث لها مشاكل من قبل أمها كثيرا، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة اللبوة في المنام علامة أنها تواجه دائما امرأة، وإنها امرأة شجاعة تستطيع أن تواجه النساء الذين أقوى منها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوة. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، فاسألوا الله تعالى أن يجدد الإيمان في قلوبكم. صحيح الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب، هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أقل ساكن الجنة النساء. صحيح الإمام مسلم.